رحمه، فادي. هو انت ازاي تضحكي عليا كده وتخليني ادب مشوار 6 ساعات وفي الاخر اجي هلاقيكي بتلمي زباله؟ ما انا شغاله هنا يا فادي. ايوه، ما انا عارف اللي انت شغاله. مش شغاله؟ شغاله ايه؟ انت قايله لي اللي انت عندك فيلا وعمارات وبعت لي صور، وجيت لقيت حاجه تانية خالص. الشغل عمره مش ما كانش عيب يا فادي، بس اقول لك حاجه، انت مش جاي تتجوزني؟ يلا نروح نتجوز. هو انت هبله ولا انت اتجننتي ولا ايه؟ مش كفايه انك ضحكتي عليا وبعت لي صور من على النت واجي الاقيكي حاجه تانية؟ فوقي. يعني انت اصلا يا فادي جاي عشان الاملاك والفلوس والحاجات اللي انا قلت لك عليها، مش جاي عشان انا كشخص؟ انت قلت لي اللي انت عندك فلوس وعمارات وفيلل وعندك وفي الاخر جيت لقيتك زباله. طب وبعدين يا فادي هتسيبني؟ اكيد طبعا. هو انا مجنون يعني عشان اتجوز واحده زباله؟ يلا اشبعي بزبالتك، ده انت حتى ريحتك تقرف. انا ماشي يا فادي. البت دي لهجة جشطة. ايه يا بيه؟ راح فين كده واخد على وشك؟ وحد زعلك؟ اوعى تكون ست هانم اللي جوه دي زعلتك ولا حاجه؟ ست هانم ايه وبتاع ايه؟ هو انتوا مسميين الزباله اللي قاعده جوه وبتكنس وبتشيل قرافكوا دي مسمينها ست هانم؟ يا باي يا باي يا باي، انت شارب حاجه يا بيه ولا ايه؟ خدامه مين وزباله مين؟ انت كنت داخل بعلبه جاتوه طالع من غيرها. يا ست هانم زعلتك اكيد. يا خساره علبه الجاتوه، جبتها وفي الاخر طلعت زباله، ومشورتني مشوار 6 ساعات وفي الاخر طلعت زباله. يا باشا انت سخن ولا ايه؟ يا بيه يا بيه، دي ست هانم استاذه رحمه صاحبه الاملاك دي كلها. هي ست هانم رحمه جوه؟ يا استاذه نور، اه في انتظارك جوه يا استاذه نور، طب اتفضلي. دي السكرتيره بتاعت ست هانم رحمه. هو انت بتقول ايه؟ يعني انت متاكد ان رحمه دي هي صاحبه الاملاك؟ ايوه يا بيه، هو انت شارب حاجه ولا ايه؟ شارب ايه بس؟ يعني هي مش زباله؟ زبال. بقول لك ايه، انت شكلك بتغلط انت فيها. اللي شكلك شارب حاجه. يا عم روح، انا غلطان اللي دخلتك هنا اصلا. استاذه رحمه، نعم يا نور. بصي حضرتك دي كل التوكيلات بتاعه العربيات وكمان بتاعه الشركات بتاعه حضرتك، تمام. وسجلتها في الشهر العقاري وكله بقى قدام حضرتك دلوقتي. يعني انا مبسوطه من شغلك قوي يا نور. تسلمي لي يا رب، يعني انا تحت امر حضرتك. البت دي مزه استغفر الله العظيم. هو انا كل ما اجي الاقيك بتتفرج على بيت؟ انت ايه اللي جابك تاني؟ في عربيه BMW راكنه بره، عاوز صاحبها عشان قافله على عربيتي. ماليش فيه بقى. خش بقى للست هانم جوه، هي اللي تطلع لك العربيه عشان العربيه دي بتاعتها، ولو دخلت لها قلت لها العربيه ما تخلينيش اركبها عشان ما بعرفش اسوق. بتاعتها؟ العربيه الBM دي بتاعت رحمه؟ ده عندها عربيه BM ومرسيدس وبورش وفراري. طيب خليك انت قاعد وكمان معاها عربيه ريد بول. يا عم اسكت، خليك قاعد. ماشي يا نور، اكدي على الحاجات والتحويلات اللي في البنك وودي ده المكتب. خلاص اوكي تمام. رحمه، ايه ده انت شرفت؟ طب حضرتك محتاجه مني انا حاجه ثانيه؟ اتفضلي يا نور. هو ايه اللي انت عملتيه ده يا رحمه؟ هو ده هزار برضه؟ هزار؟ هو انت اللي رجعك يا فادي؟ ولا حاجه، اصل انا جيت يعني عشان نبدا صفحه جديده وتنسي اللي انا قلت لك عليه دوت خالص. انا كنت بهزر معاكي. لا ده كان زمان، ده انا حتى ما استنضفش اشغلك زبال عندي. زبال؟ ايه الكلام اللي انت بتقوليه ده؟ وغير كده وكده اصلا انت اللي كدابه وضحكت عليا وقلت لي اللي انت عندك وجيت لقيتك لا مؤاخذه يعني عملت نظافه. بس هيطقلك يعني. كل ده كان اختبار يا فادي، وطلعت جاي عشان خاطر الفلوس والفلل العربيات والعمارات وكل ده. طيب يا رحمه ماشي، المسامح كريم يعني، وغير كده وكده فلوسك على فلوسي ونعمله حاجه كبيره وشركه ونبقوا شركاء انا وانت في كل حاجه. اسمي استاذه رحمه واتفضل من هنا. يعني انت شايفه كده؟ ده اللي انا شايفاه. طب انا عاوز بقى ال 500 جنيه بتوع الجاتوه. جاتوه؟ روح خدهم الزباله. زباله؟ تمام. سلام يا فادي. الجاتوه ايه؟